هلا رجعنا لكم بفيديو جديد، وبدنا التحكم ببابا، وبدنا نروح بدنا نعمل اشياء كثير حلوة. قولي. بدي اقول لكم اليوم انا وسيرة اتفقنا مشان نفوت على نروح يوم كامل على الالعاب ونقضي نقضي يوم حلو. بس ان شاء الله يكون هذا الفيديو عليه كثير لايكات. خليكم معنا مشان تشوفوا كل شيء بنعمله، كل شيء كل شيء بالدنيا كلها. تعال بسرعة بسرعة. شو؟ يلا بدك تاخذنا على الالعاب. طب شو عم نساوي نحن؟ طب انا وميلا مخططين لشغلة ثانية. لا بابا، ليك الالعاب هون جنبنا رح انا وميلا خططنا امبارح بالليل انه نحط تبع النظارة ونلعب فيها. اي نظارة تلعبوا تبع الافتراضية. وين في VR هون؟ ما في قريب. بلا هون في، هون موجودة. مو مشكلتنا هاي، مشكلتك. إيه؟ دور التحكم مو مشكلتنا. خير ان شاء الله والله العظيم. بابا صعب هلا بدنا نلاقي. لا بدك تلاقي، مو مشكلتك، مشكلتك ما فينك تقلنا لا، انه اليوم نحن بدنا نتحكم فيك. ما بتقدر. هيك رح تساوي فيني؟ ايه. طيب يلا ماشي، خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. نتواجه. بيخلص هاليوم يا سيلا. لا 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 بيخلص اليوم وشوف حسابك. بدنا نضل هيك لبكرة. هلا وصلنا على الألعاب. اليوم أحلى يوم بحياتي، الدنيا كلها. هلا نايا انضمت عن النا وبدها تقول لكم شغله. مرحبا. هي الشغلة؟ طيب يلا. لسه هي هلا انضمت لنا. يلا روحوا نشوف شو بدنا نعمل جوا. يلا تعال. هات اليوم. هلا تعالوا معنا مشان نروح على الألعاب. يلا. عقولة أنا وسيلة. نحن مسويين مسلسل، مو فيديو، مسلسل. مسلسل؟ ليش كم حلقة ناوية إن شاء الله؟ 100 حلقة. 1000. هلا نحن خلينا هلا أول شيء بابا يشتري لنا شيبس، وجهزنا تبع المي مشان بعد شوي نلعب فيها بس نروح على المي. هلا أول شيء بدنا نلعب بال VR. هيك بتصير هي بتفتحوها من هون. بالواقع الافتراضي. نروح نلعب ليكنا عند الألعاب. هلا نحن بدنا نروح على ال VR ليكن ده قدامنا. يلا فوت. يلا تعال. VR هيك. وين وين؟ يلا بس خلص هدول. ماما عيشية. Die mensen die Zit zo voor je ogen? Probeer eens goed te trekken. Kijk, ja? Dat kan misschien wel. Maar ik doe eerst. تبي توقعي على الأرض؟ لا تشيليها، لا لا تشيليها. هي مو عيوني. مسكين. تعي ميلا خليكي جنبي. Zit die zo goed? شايفة منيح بابا؟ Ja? Dan doe ik hem hier nog ietsje strakker. ايه بابا. نحن شايفينكم. بس أنا لا. ايه بعرف. 300. طرف توقعي. هلا نحن خلصنا التجربة وكانت الصراحة كتير حلوة وكانت كمان غريبة. وأنا آخر أنا ضليتني آكل بيتزا وبطاطا ووقع الأناني على الأرض انكسروا، وآخر شي هاجمت الوحوش. انت شو؟ هذا خلصنا، أنا وسيلة كنا عم نكتب سوا. ايوه. بدي أقول لكم شغلة. شو؟ بابا هاي كتير روعة، أول مرة مجربة. إيه؟ قلت لي وحدة منه. يلا شو بدك؟ بدي بالبيت. بالبيت؟ تعال يلا اشتري، اشتري من بابا هي بس اللعب ولا الشراء. بابا حتى هي اللعب بابا. لا هي بس بدك تشتري لنا وحدة، بس أنا هي مو أول مرة بجربها. ثاني مرة. بدك وحدة؟ ايه والله. بدك تجيب لنا وحدة. بابا هي ما فينا نشتريهم، بس للعب هون. غير هاي. غير هاي، غير هاي شيلة. طيب ماشي. طيب تعالوا نتفق اتفاق. طالي. شو؟ هدية نجاحكم بالمدرسة. شو رأيكم؟ طالي رح احكي جيب لكم واحدة. طالي رح احكي لأنسة. شو؟ مو هدية؟ استنى بابا. شو؟ رح احكي للأنسة. إيه؟ خلوني ارجع عشان بابا يشتري لي منه وهيك واخذها بسرعة. هيك رح تحكي للأنسة؟ بابا. بدل ما تقولي رح ادرس. حتى ما قدرت اعملها لان كان رح يقتلوني الوحوش. يا وبعدين شو صار؟ ما متت. ما متي؟ إيه. برافو. يلا خلص اتفقنا، كان هدية نجاحكم شو؟ هلا بدي انجح. في قرد. يلا. يلا امشي. يلا تعال. تعال نشوف شو بدكم كمان، خلصنا؟ لا بدي هبة بار. لا بابا اتفقنا هذا خطير، ما راح اجيب لك. لا لا انا بعرف. انا كمان بدي. لا حبيبتي هذا الشيء، هذا الشيء خطير. اليوم بدنا نستغل الفرصة لانه اليوم معلش قلنا ممنوع تقلنا لا. بالله شو؟ ايه. ايه والله هذا التحدي. هذا التحدي؟ ايه. هبة بار. هبة بار. وانت شو بدك كمان خانم؟ بدي مشكلات، يعني بدي مشكلات. طيب ماشي خلاص راح اجيب لك اياه، ما راح اقول لك لا، انا وعدتك ما اقول لك لا اليوم. بس كمان هدية نجاحكم مو هلا. خلاص اتفقنا هدية النجاح؟ هاي صار عندكم هديتين للنجاح. okay ماشي؟ وهلا كمان. هلا ماشي يلا. ما فينك تقلنا لا، انه اليوم نحن بدنا نتحكم فيك. ما بتقدر. هيك رح تساوي فيني؟ ايه. طيب يلا ماشي، خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. نتواجه. بيخلص هاليوم يا سيلا. لا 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 بيخلص اليوم وشوف حسابك. بدنا نضل هيك لبكره. يلا روحوا روحوا خلصوا اموركم يلا. تعي تعي ميلا، تعي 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 تعي. انا ما فيني لكم لا على شيء صح؟ ايه. بس راح اشترط عليكم شرط. ايه. راح اخذكم على مكان تلعبوا فيه بال hoverboard وال Segway، تمام؟ ايه. الشرط هو بدي اقول لسيلا السر قبل السر، والشرط هو اذا وحده منكم بتوقع بيلتغى التحدي كله وبنروح على البيت. okay بس استنى بدي ايه. بدي اقول لسيلا السر. بابا لا. شو؟ نحن فينا نقول لك لا، لان نحن اليوم تحكم. شو يعني؟ فينا نقول لك يعني لا. اذا بدنا نروح على البيت فينا نقول لك لا. لأن طيب هلا بنشوف يلا. يلا. بدي لكم شغل. نايا اصغر منه بتسترجي تعملها. وانت اكبر منه وما بتسترجي ليش؟ حط لي هاي. ها؟ حطيها شو؟ حطيها. هلا هي بدها تسوي كيك، فلا هيك لا في. ليكي ميلا انت اركبي على هي اللي شو اسمه؟ طيب واذا وقعت؟ اذا وقعتي شو بدنا نعمل؟ بيكون الحق عليك. طيب ماشي. رح تاخذي هي ولا هي؟ عادي شربنا اثنين؟ ها؟ بقدر شربنا اثنين؟ هلا بنشوف يلا. لا لا انا Yes, mag jij erop gaan staan? Goed vasthouden. امسكيها. Vast. En dan mag je achteruit lopen. Mag je begeleiden? Achteruit lopen. Eruit. شفتي كيف؟ روحي روحي يلا. Blijf vasthouden. Hou hem vast. En dan mag je achteruit lopen. Yes. امشي لورا. Netjes. Mag jij zelf sturen? Doe je mee? Ja. يلا روحي سيدي. Oeh, oké. فهمتي كيف تمشي ميلا؟ بتخوف؟ ما تسأله؟ لسه بتخوف شيء؟ ايه. ما تسأل بنتك؟ ما تسأل بنتك؟ شو؟ ما تسأل بنتك؟ تعي نايا. شو عرفتي كيف تمشي؟ برافو. يلا انزل. مرة ثانية. لا خلصنا. ليكي نايف، تمشي لقدام تمشي لورا بترجعي لورا. وهي معنا إصابة، هي ميلا. شو يا ميلا؟ وقعتي؟ شو رأيك نلغي التحدي هلا ننفذ الشرط؟ لا. شو رأيك ميلا؟ شو؟ شو سيلا؟ لا. خلص وحياتك ما رح ألغي لكم شيء. أنا وعدتكم لكم إيه، صح؟ ايه. يلا. أنا خلص. حكيت لسيلا. هلا شو؟ أنا حكيت لسيلا إنه فينا أنت نقول على لا. أساس موجوعة والأرض ومدري شو. إيه أصلا عادي كنت عم بمزح. عم تمزحي؟ طيب يلا. شو بدكم كمان يا بنات؟ بدي لك عن خبر مجعز. خبر مجعز؟ شو الخبر المجعز؟ عطني إياها. شو هي؟ استنى هلا شو؟ يلا يا ميلا شو هي؟ خلصينا. 1 2 3. شو هاي؟ للمسرح. للمسرح. بدنا نروح المسرح. بدنا نروح المسرح. بدي نسكن. هلكونا اليوم، يا رب يبقى على خير ونخلص. بس الشيء الايجابي بالموضوع انه قدرنا ناجل الهدايا لحتى تخلص المدرسه وينجحوا، وقال لك انك كركبنا اليوم. ايه هلا صورك للمدرسه، يلا. بس صورنا. هلا نحن كنا بالمسرح. هاي واخيرا خلصنا لكم المسبح يا سيلا خانم، صار دور الرجعة على البيت. ما حزنت. شو ما حزنت؟ بدنا نروح على المطعم ناكل شاورما. لك شاورما شو والله من الصبح برا البيت انتو؟ لا مستحيل يوم بلا اكل. شو ميلا؟ احكي لك كلمة مع اختك. يلا احكي لك كلمة مع اختك. رايحين على البيت. لا على البيت. مطعم. لا على المطعم. على المطعم. وهي جينا على المطعم مثل ما بدكم يا بنات. لا ما بدي هالمطعم. لكن شو بدك؟ مطعم ثاني. مطعم ثاني؟ ايوه بدي هذا مطعم. مطعم سيلا. مطعم سيلا. احنا وصلنا على المطعم وبدنا نطلب اشياء طيبة. شو بدك تطلبي؟ يلا خلصينا. بدي اطلب chicken banana. Chicken banana? ما شاء الله عليكي. Hebben wij geen chicken banana? Jawel, we hebben chicken. Hebben wij chicken burger als jullie wel? Nee, chicken. Ik wil deze, mag dat? Bro, welke deze? Dan ga shawarma. Ik deze. De hele van jou? Ja. Niet de half? Ja. En jij? شاورما. شو؟ شاورما. شاورما. Ja, دبس. وهي لها ما فيها دبس، okay؟ بس كيف الصحن حلو؟ عجبك شكل الصحن؟ هاي قلب الحب لك. يا سلام. لإلي انا. ايه هيك هيك. طب وإلي؟ طب هيك. وإلي؟ هيك كمان بتصير. لا هيك لا دبس. قبل ما تاكلوا خلصنا سيرة؟ اه؟ لا عن جد خلصنا. لا شو؟ لسه بالبيت في مفاجأة. مفاجأة شو بالبيت؟ مفاجأة. شو هي؟ مفاجأة. لمين يعني؟ لإلك. إلي أنا؟ بابا نحن مخبيين لك مفاجأة. عن جد؟ بدي أقول لهم شغلة للمتابعين. قولي. رح أحكي شوية هولندي وعربي لأنه في ناس هولنديين وعربيين. طيب بسرعة. هاي الشغلة. هاي هي الشغلة؟ okay. يسلم ايديك. هاي لمين؟ بارك الله فيك. وهي الي. يسلم ايديك. يلا يا بنات شو عم تسووا برا؟ بطني أنا. شو ليش هيك مزبطين اموركم؟ أنا بدنا نروح على ألمانيا. شو؟ ألمانيا. استنى استنى. ألمانيا شو؟ قرايبيننا. بابا. نعم. أنا مغطي بطني. إيه؟ ما يشوفوني تاعي. أهم شيء إنك مسترة. بس عن جد ليش هيك عاملين؟ لأنه نروح على ألمانيا عند قرايبيننا. ومين حكى لكم هالحكي؟ بابا نحن لأنه بدنا نتحكم فيك. بابا. فايقين من وش الصبح. ما عندك شغل. لك شو عندك شغل؟ شو؟ بس تاخذنا. استنى، جيب بس اللابتوب تشتغل، بس تشتغل عندهم easy. هات الشغل. اخذ معي اللابتوب واشتغل عنده؟ ايه هات الشغل هو عندك كله لابتوب. إذا عندك حل للموضوع؟ ايه ايه يلا بابا يلا. المانيا بعيدة عنا ساعة. شو بدي اقول لك طيب هلا انا؟ يلا روحوا خلصوني، روحي بدي اخلص من هاليوم انا. روحي روحي. لا ما بدك. خلصوا اموركم اطلعوا على السيارة يلا. مرحبا. يلا. مرحبا متابعينا. روحي روحي. دلعوا وشي كلياتكم، يلا روحوا. لا. يلا.